زي ما عنديش راجل يشيطني، انا بروحي ما نتزوجش راجل يدير لي مشاكل ويقول لي لعب sport في وقته وكاع، ما نقدرش، ما نتعاشرش. انا رمضان ما نبغيش ثاني اللي يغبني هكا. يكون في عونكم النساء مساكين اللي راجلها يقول لها الوقت في الفطور وقته وكاع، اختي ولا تجي الحريره ولا انا هكا كي نحس روحي وحدي ما عنديش راجل، هي تفكر السلبيات ديال القلب ويقول يقلب عليك الطابله، تجي الحريره صامطه ولا مالحة ولا كيما دوكا. انا ما عقلت انا في الملح ولا لا، كاع لا جات صامطه، انا وبنتي هذا نزيدو لها الملح ونريقلوها. والله مزية ما عنديش واحد يدير مشاكل في حياتي، وانا من surtout الزقا في الدار هنايا ما نتعاشرش، كلشي ملزقه في الدار. انا هكا والزقه في الدار ويعرف ويروح، انا فوت انايا الزقه في الدار، مشاكل واعرين الزقه في الدار دابزي تدابزي زعما دابزتو، عيشتني قلبك. هذيك المراة مسكينه اللي كيما هكا فاتت عليها هذه الحياة اللي فاتت عليهم، انا هي زعما دابزتو، من بعد يشلف عليك ويا يما تقطعي موتي. انا نموت وما نقدش نعيش مع راجل يشنف عليا في الدنيا، نعيش وحدي هكا ما نقدش. كاين اللي يتشنفوا normal، يشنف عليك بالسيمانتين، بال10 ايام، بال15 يوم، يرضخ عليك الباب، ويا ربي تكون مع الدنيا. قولوا امين. والله شهر الكبرى رانا نسوفرو، رانا نسوفرو في الدنيا، ما لقيناهاش كاع طايبه، والله الا رانا نسوفرو. مسكينه تسوفري على مربي بيها.